التسكرة هي نبتة شوكية في وسطها نواة تقدر تاكلها. فيها بزاف فوائد ومليحة خاصة للنساء المرضعات. ال voyage هذه ورجع. لوح لوح زيد charger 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 404 باشي. هذه هي الطريقة الصحيحة اللي تنحي بها التسكرة. تسديدة مخلب النمر. ضربة في العارضة. ريق رجليك غزال. هذه نحكمها ان شاء الله، ان شاء الله نحكمها. ورياي رياي واخيرا.